ساره اوس ما تستاهل فقط. اشكر والدتي، هي اللي تعبت وياي من الصبح. صفقة لساره. فعلا ساره اوس ما تستاهل فقط هاي الجائزة، تستاهل جائزة اكبر بعد. شفتوها بالتمثيل، تمثيلها كلش راقي، مع العلم هي بعد مواليد 2009. بس اريد هيك اوصل فكرة البعض مشاهير الطشة، باوعوا لها 2009، هي 2009 وشفتوا تمثيلها، شفتوا هي وين وصلت وانتوا وين بعدكم تبطنشون بنفس المكان وبنفس المحتوى التافه وما راح تغيروه، وحكي معروف على منو ومبين قصدي ذاك هو. طبعا تحياتنا لسارة وربي يوفقها، واريد اوصل فكرة صغيرة، شواربكم لهنان ومحتواكم شنو؟ اتفه التافهين. فيا ريت تباعون لهاي البنت بعد 2009 الزغرها تتعلمون منها شوي.